170، 100، 180، 90. 90، 200. 200. عافية، وصل. ثامر. شكو. 210. 210 قال. يا معود ثامر، وقف المزاد، مصيبة صارت. 20. مصيبتي ايش؟ مصيبتي ايش؟ 20. و20. ثامر. 30. و30، عافية. 40. وصل. و40. اجد 40، 240. ثامر، بس فهمني. 250، نقفل 250، حاجة شلع. ثامر، يا مزاد، وقف المزاد، اقول لك مصيبة صارت كبيرة. ثامر، بس تفتهمني، انت استحيت، دا اقول لك انزل، عندي موضوع وياك. شكو؟ نزل يا اخي. اخوان، باكر باكر بكم، خليتوا تدللون، باكر ان شاء الله عندي انتيكات وعندي حاجات ثمينه. الله وياكم، الله وياكم. شت، تعال، ايش بيك ثبرتني؟ شكو؟ مصيبة كبيره، مصيبه. إيه، مصيبتي إيه؟ شكو؟ اخوك شامل. تعارك، ضرب له واحد، دخل سجين. لك بابا، لا تعارك. ودوه مستشفى، مو؟ ما ودوه يا معود. تعال، شو ايش فيه؟ شو تقرقر؟ احكي لي شكو، اخرسيتي، شو؟ احكي لي. اخوك شامل قتلوه. شنو؟ اخوي شامل؟ لك لا، لك شامل، لك اخويا شامل.